كوكو لي في، مرحبا بكم البنات في القناه غيتا كامي. اللي مازال ما مشاركش في القناه كنتمنى منه يشارك ويفعل ديك الجرس الصغيور باش يوصلوا الجديد. اي اوسي ما تنساونيش باللايك. جو فو ريميرسي بوكو. اليوم البنات جبت لكم واحد لاستيوس اللي هي سهله، اللي من باش اصحاب القنوات الصغيره واللي حتى انا وحده منهم، باش نساعدوا بيناتنا ونكبروا القنوات ديالنا بلا ما نحتاجوا نطلبوا الدعم ونمشيو عند قنوات اخرى اللي لا بلوبار دو طون يا اما كيرفضوا يا اما كيطلبوا منك مبالغ كبيره اللي ماشي اي واحد في استطاعته يدفعها. Alors si ça vous intéresse, continuez à regarder la vidéo avec moi jusqu'à la fin وغادي نستافدوا جميع. هي قبل ما نشرح لكم هاد لاستيوس ولا الطريقه بغيت نقول لكم انني درت هاد لا فيديو هي باش نشجعكم ونحفزكم اللي مازال ما حلش قناه سور يوتيوب. سي لو مومون انه يحلها، باسكو انو جور كيف ما كتشوفوا كلشي ولا سور انترنت، كلشي اون لين. الانستغرام البيع والشراء ولا فيها لي ميتيي، لي فورماسيون، لي استيتيك، لا كوافور، soins de visage, soins de cheveux, les études, bref, tout, absolument tout. Avant كانت مقتصرة على les études supérieures، كنتي par exemple تكون في المغرب ويمكن لك تحضر شي محاضرة dans une université en Californie par exemple. Là maintenant, après, surtout après la période de Covid, كلشي ولا même les écoles ولا طريقة الفيزيوفون كلشي ولا par internet. Donc allez-y تشجعوا ونحلوا القنوات، واخا نبداو بقناه صغيره غادي نساعدوا بيناتنا ونكبروا القنوات ديالنا. ميم لو كوميرس هانتوما كتشوفوا لو بلاطو دو كوميرس لو بلو ريش لو بلو سيليبر راكم كتعرفوه كاملين، امازون. كاين دوطرو سيت اللي هما كي سون كوني اوسي بحال الي اكسبريس اي دوطر، ولكن امازون كيبقى هو الاول. دونك اليزي جو لو دي جو لو رودي، فتحوا قنوات ونساعدوا بيناتنا ونكبروا لا كوميونيتي ديالنا اي فوز الي فوار كلشي غادي ينجح. باسكو اون فوا كتحل القناه اي كو سا مارش تو ترافاي شي يوتيوب اي يوتيوب يل تو ريكروت وتيكون عندك واحد المدخول. بون ديبي تيكون واحد ان بتي ريفوني، ولكن من بعد داك المدخول كتوليو عندك النسبه ديال المشاهدات عاليه بزاف وكيكون كيكبر المدخول ديالك. ومن بعد après يمكن لك دير ton propre projet علاش لا كوتي ça fait plaisir وما كتبقاش tu comptes pas que sur YouTube، ما كتبقاش معتمده على يوتيوب، حيت كيجيو بعد انتقادات وتيقول لك لا يوتيوب ماشي خدمه، يمشيو يعريو على كتافهم ويخدموا. ايبا راه حتى هو ولا حتى هي غادي تمشي تعري على دماغها وغادي تعصر دماغها وتمشي تقلب وتبحث وتجيب لك شي حاجه اللي غادي تشاركها معاك وتشاركها مع الكوميونيتي ديالها، يستافدوا منها وتستافد منهم. فوالا راه حتى هذه خدمه بحال الاخرين. دونك اليزي لي ستوديون لي فام فوايي بداو بقنوات صغيره ومن بعد نكبروا القنوات ديالنا بيناتنا، وحتى حنا يكون عندنا دي زابوني ويكون عندنا دي فيو دون ميم با دو موا. vous allez voir parce que vraiment ça fait mal au cœur كنشوف لي كومونتير دي فوا التعليقات في شي قنوات تيبقاو يبكيو. شي انا مراه وارمله وعندي وليدات وما كنلقاش باش نشري لهم. فرانشمون سي با لا بون ميثود، ما تقدميش وليداتك كضحايا. تو كومونس بهاد القناه ديالك واخا صغيره ديري فيها محتوى اللي يمثلك نتيا وما طلبي حتى شي حد. ديري اشياء بسيطه ميم ta par exemple ta routine quotidien entre parenthèses, c'est pas les routines quotidiennes qui dépassent les limites, ça reste dans le respect. Une petite salade, vous partagez ça avec nous, ça fait on l'apprécie, on t'encourage وانتي تعاونينا وحنا نعاونوك ونشجعوك. وليداتك باغي اوسي، الوليدات الصغار يديروا هوايات ديالهم يقدموها في لاشين ديالهم ولا يديروا دي جو دو سوسيتي ويوريو الوليدات اخرين، وكنا نتعاونوا بيناتنا ونكبروا القنوات ديالنا. ولكن ماشي غير اون فوا تحلي القناه تقولي بون دون ان موا غادي نولي نربح. نو يفو دو لا باسيونس ان بتي بو، خصنا نكونوا صابورين et on accepte les critiques parce qu'il y a des gens qui critiquent juste pour critiquer, pour détruire, pour nous rabaisser au lieu d'avoir des critiques instructives باش اننا يشجعونا نصلحوا من المحتوى ديالنا ونتقدموا. دونك غادي نتعاونوا بيناتنا ونتابوناو بيناتنا ونشوفوا لي فيديو اونتر نو، ومن بعد بهذه الطريقه هذه غادي نكبروا لي شين ديالنا وغنكبروا لي فيديو ديالنا. Donc جينا المهم البنات. En fait بنات moi je parle pas qu'avec les filles, j'adresse la parole à tout le monde parce que à chaque fois كنوجه كلامي كنقول البنات excusez-moi
دونك جينا المهم، واخا كلشي مهم ولكن ما نكذبوش على راسنا. هادي يفو با سمونتير، هادشي اللي بغينا نسمعوا، هادشي اللي بغينا نعرفوا. الطريقه هي سهله، هاد لاستيس راها سهله بزاف. شنو هي؟ بحال الا شفتوا هاد لا فيديو هذا، ماشي هاد لا فيديو، انا غنهضر على القنوات ديالنا اللي غادي يكونوا ديالنا، ولي فيديو لي فيديو ديال القنوات كاملين اللي غيكونوا مشاركين معنا. الا شفتوا هاد لا فيديو غتكتبوا في التعليق لو نون الاسم ديال القناه ديالك و لو لين ديال، ميم با بيزوان دو ميتر لو لين دو فوتر شين، جوست تكتبي الاسم ديال القناه ديالك وبانك انت تابونيتي عندي. انا غادي نشوف الميساج ديالك وغنتابونا عندك، واللي غادي يجي غادي يشوف الميساج ديالك يتابونا عندك، واللي يتابونا عندي نتابونا انا نتابونا عندك وعنده، اي انسي سويت. اللي غادي يدخل غادي يكون كلشي في هذاك فين كاين لي كومونت، فين كاينين التعليقات. فين كاين التعليقات غادي يكون كلها غير الاسماء ديال لي شين، لان يا كو دي نون دي شين اي لي ليان. سي فو فولي تكتبوا ميم لي ليان ديالكم ماشي مشكل. اي واحد غادي يدخل غادي يتابونا عند كاع هذوك اللي ما شافهمش وهما متابعين، يشوفوا شي واحد ان نوفو يتابوناو عنده، اي انسي سويت، ونشوفوا لي فيديو اونتر نو. وبهذه الطريقه هذه غادي نكونوا سويي سور دون ميم با دو موا، جو دي ميم با دو موا غادي يكونوا عندنا لي فيو، حيت القناه كتبدا غيكونوا عندنا لي زابوني ولي فيو. ومن بعد ملي تكون هاد لا كومونيتي هذه عندك فيها لي فيو، عندك فيها لي زابوني بزاف، اي با من بعد الناس كيشوفوا بان هذا الفيديو هذا فيه لي فيو، كاين واحد لا كيوريوزيتي انهم يدخلوا يشوفوا شنو كاين في هذا الفيديو هذا، وكيزيدوك لي فيو. وبهذه الطريقه هذه غادي نكبروا القنوات ديالنا. دونك جيسبر انني نكون شرحت لكم مزيان. اللي فريمون ما فاهمش ديت موا سا اون كومونتير، قولوها ليا في التعليقات. و ميم جاتون فو بروبوزيسيون ولا الاقتراحات ديالكم ولا سكو فو فولي نو كونسيي، و يا دي شوز كي بوف نوز ايدي ا غراندير نوتر كومونيتي، خليوها ليا في لي كومونتير. Et même si vous voulez qu'on passe sur Facebook, moi pour le moment j'ai pas un compte Facebook, ولكن لا بغيتو يكون عندنا un compte Facebook ونمشيو للفيسبوك ونشجعوا بيناتنا encore et encore plus, ما y a pas de problème. Donc on arrive à la fin de la vidéo. J'espère نكون ما ثقلش عليكم ونكون شرحت لكم مزيان. وكنتمنى منكم كوم دابيتود بحال اي واحد تشاركوا في القناه ديالي غيتا كامي وتشجعوني ونشجعكم، واليزي نبداو صغار ونكبروا اونتر نو. وما تنساوش تبارطاجيو هذا الفيديو باش وحدين اخرين يستافدوا منه ونكبروا الجروب ديالنا. دونك فوالا لا فان د لا فيديو. الا كانت شي حاجه ولا بغيتو تقترحوا لي اشياء خليوها ليا. جو vous donne rendez-vous à la prochaine vidéo inchallah. Jusque là je vous dis à bientôt. Salut. This is an awesome feeling when you are so close. The emptiness just flies away. You console all. If we could stop the time right now, we feel the night is upon us. We fall in you. We feel the peace of life.